الزوج يقول ما تخرج. نقدموا الطاعة تاع الزوج على طاعة الأب تاع البنت. راكم تسمعوا يا جماعة اللي عندكم بنات وزوجتوهم، لما تبد بنتك ومديتها الراجل خلاص اجبد روحك، لاخاطش بالعقليه هذه خربنا البيوت نتاع بناتنا، خربناها خربناها. اذا انت زوجتها مديتها، باقي شي تحكم في امرها. اسمعي، العشية رواحي، تقول له العشية نروح للدار، ما تروحيش. الان واش نقدموا؟ باباها قال العشية روحي للدار، وزوجها الان يقول لها ما تروحيش. واش نقدموا؟ نقدموا الطاعة تاع الزوج على طاعة الاب تاع البنت. خلاص الزوج يقول ما تخرج، باباها ليه واحد الحكم هنا يقول ارواحي، ما يقدرش. قال صار الدواز، ايه معليش صار الدواز، ما كاش مشكلة، صار الخلاف، لا يسلم بيت من هذا. هذا ما يمنعش انك الزوج يروح للعمل، للدوام، للخدمة، وانت تجيب سيارة وتدي بنتك. ديتها باي حق؟ وخرجتها من البيت الزوجية. خليه يحضر رب البيت وقول له واش كاين الامر، نستفسر معك. وماشي عيب هذا ان والد البنت يسال نسيبه ويقول له واش مشكل كاين. ولا بد للاب ان يتفقد احوال ابنه بعد الزواج.